كيف فيني أدخل بنقاش مع النرجسي بدون ما أسمح له يجرني معه لنزاع أو خناقة؟ بهديكم طاقة سلام وتصالح مع الذات وحب دافي مني لإلكم. بالحقيقة أغلب الإيميلات اللي بتوصلني إلها علاقة بموضوعين: تقوية الثقة بالنفس والتعامل مع الناس الصعبة. في هذا الفيديو بدنا ندخل مع سوا على طريقة عقلية النرجسي، وبعدين بدنا نعمل مع بعض عقلية استراتيجية كيف نتعامل مع النرجسي خلال النقاش. أول شيء بدنا نتذكر إنه الشخص النرجسي كتير بهمه إنه هو اللي يكون المسيطر على النقاش. بشكل عام النرجسي بحب هو يكون مسيطر على الوضع، فما تتفاجأ لو اتخذ كل الأساليب بالتواصل حتى هو يقدر يضل مسيطر على النقاش. يعني من نبرة صوت للهجة تهديد لعقلية عنيدة، جميع أشكال التواصل ممكن تتوقعها من النرجسي. هون الشطارة عليك إنه ما تسمح له إنه يجرك معه للعبته ويقلب النقاش لخناقة أو نزاع. بدك تحط في بالك إنه هدف النقاش الأساسي مش مين يربح، أنا ولا هو. الهدف الأساسي هو أني أنا أدافع عن رأي أو شيء أنا أؤمن فيه حقا. بدنا نتذكر أنه حقيقة الشخص النرجسي يعتقد بداخله أنه هو أعلى منك بالرتبة، يعني هو بيفهم أكتر منك، فهو دايما حيتناقش معك ويتعامل معك على أنك أنت أقل منه. فالشطارة منك هون إنه ما تسمح له يجرك في لعبته، بإنه تعمل جهدك تحاول تثبت له بإنك أنت مش أوطى منه. اتذكر إنه الشخصية النرجسية، وأنا حكيتها بفيديو سابق، إنه ينقصه التعاطف. فما تحاول جهدك إنك أنت بدك تصير تعاطفه. يعني مثلا تقول بعقلك طب أنا لو شرحت له بهاي الطريقة ممكن يفهم، ممكن لو حكيته بهذا الأسلوب يفهم، جيته هيك بفهم. أنا بقول لك ما تتعب حالك، ما راح يفهم. أصلا هو ما بده يفهم، هو ما بشعر إنه هو محتاج يفهم، لأنه التعاطف ليس من ضمن مهاراته بالتواصل. الشخص النرجسي بيكره يشوفك إنسان عندك كفاءات وسعيد وعندك ثقة بالنفس عالية وعندك مهارات وإمكانيات، لأنه الانتقاد من أوائل الصفات عند النرجسي. لما بتكون بضمن النقاش وبتظهر إمكانياتك وبتظهر ثقتك بنفسك، يتفنن بالانتقاد لينزلك لتحت ويقلل ثقتك بنفسك. بدنا نتذكر بأنه لما ننخرط بالنقاش معه، هدف من أهدافه يفقدك توازنك، بأنه بيصير يسألك أسئلة مش القصد فعلا منها أنه ياخد منك معلومات ويتنور، بل القصد منها يحشرك في القرنة. زي بيصير يسألك أسئلة مثل: مين قال لك هذا الحديث؟ من وين جبت هذا الكلام؟ بأي كتاب قرأت هذا الشيء؟ بحاول دايما يخليك تتشكك بنفسك ويفقدك توازنك بأنه يحشرك بالقرنة. بحاول يحسسك أنه أنت إنسان غبي. عزيزي، إذا أنت كنت بتعتقد إنه ممكن النقاش يمشي مع النرجسي بسلاسة وهدوء وبطريقة صحية، بتكون عم بتضيع وقتك، لأنه هذا الشيء مش من طبعه. ما عرفنا إحنا طريقة عقلية تفكير النرجسي، كيف يا ترى فينا نتعامل بالنقاش مع النرجسي بدون ما نسمح له يجرنا لخناق أو نزاع. السؤال الأول اللي بدك تسأل حالك فيه: هل أنت فعلا تؤمن بالشيء الذي تناقش به أو الذي تدافع عنه؟ هل أنت إنسان واثق من نفسك؟ هل أنت تؤمن بذاتك؟ هذا الأساس اللي بدك أنت تنطلق منه بالنقاش مع النرجسي. كل ما كان الشيء اللي أنت عم بتناقش فيه وعم تبديه منطقي، وكل ما كنت أنت إنسان واثق من نفسك وتؤمن بالفكرة التي تناقش بها، كل ما كان أساسك قوي، خصوصاً إنك هلأ صرت عارف طريقة عقليته، فبتكون واعي بإنه ما يجرك معاه بألاعيبه. ثانياً، اعرض الفكرة التي أنت تؤمن بها بنبرة صوت واضحة وحازمة وفيها هديك النبرة اللي كلها ثقة بالنفس وثقة بالشيء اللي انت عم تحكيه. ما تحاول تتملق له، ما تحاول تقنعه، ما تعمل جهدك بانك تقنعه.
كل ما حاولت تشتغل على إقناعه كل ما هو مبسوط ومهيس ومستمتع. بقول هيني دخلته معي على اللعبة، فبصير يجادلك بزيادة وزيادة ويمطمط معك لأنه هو مستمتع. رقم 3، ما تحط حالك بموقف إنك تدافع عن نفسك أو تدافع جدا عن الشيء اللي أنت عم تحكي فيه. بالحقيقة اللي امتلك برنامج تكتيكات التواصل الحرفي الفعال في مبدأ من المبادئ الأساسية للتواصل الذكي، بأنه أنت لا تدافع عن الشيء الذي تؤمن به. يعني مثلا يجي حدا هلأ يقول لي عبير والدتك ما بتحبك، هل ممكن أصدقه؟ طبعا لا، لأني واثقة ومتأكدة بأن والدتي بتحبني. وهذه هي، أنت ما تدافع عن حالك، ما تحاول. كل ما حاولت تدافع عن نفسك كل ما كمان مرة هو مبسوط ومستمتع لأنه جرك معه باللعبة. وبعدين الإنسان اللي بيكون بيحاول يدافع عن نفسه هو عادة بيكون زي كأنه مظهره إنه بتحاول وبتحاول، مظهرك بيكون كأنه أنت من جوا مقهور وعم تغلي، بالتالي هو مبسوط ومستمتع. النقطة الرابعة، خليك حازم بالفكرة اللي أنت مقتنع فيها، لأنه تذكر إنه واحدة من ألاعيبه إنه يفقدك التوازن، فما تعطيه هاي الفرصة. وهون أنا بدي أرجع للسؤال الأول، هل يا ترى الشيء اللي أنت عم بتدافع عنه منطقي؟ هل فعلا تؤمن به؟ خامسا، طبق وافعل الشيء الذي تؤمن به. ما تجادله، ما تاخذ وتعطي معاه كتير، انت مؤمن في الشيء قوم واعمله. وبالحقيقة هون بدي أنوه لشغلة أنا حكيتها بالفيديوهين السابقين اللي بخصوا النرجسية. إذا أنت مضطر تضل عايش مع شخص نرجسي عشان تريح راسك، بدك تتعامل معاه بفطنة وذكاء. يعني واحدة من الأساليب اللي أنا باخدها وبتبعها مع الشخص النرجسي، طالما أنا عارفة عقليته وعارفة إنه هو عم بحاول يجرجرني معه على ألاعيبه، كان أظهر له من باب الاحترام إني أنا أسمع له أو أخذ وأعطي معها. إنه مرات يعني بعمل حالي إنه أوكي ولا يهمك ماشي، يعني زي كأني باخده على قد عقله، يعني كأني بعامله كأنه ولد صغير، بس بالآخر أنا بعمل الشيء اللي أنا مقتنعة فيه، خصوصاً إذا متأكدة إنه صح. النقطة السادسة، إنه بدنا نتذكر كمان مرة إنه أنا ما عم بقوم به النقاش مع هذا الشخص النرجسي لهدف الربح، إنما نقاشي معه سببه هو توصيل قناعة معينة عندي. هلأ كل هذا اللي أنا عم بحكيه وكل هاي الأساليب اللي نحن عم نحكيها سوا، إذا ما كنت أنت إنسان تؤمن بما تقول وتمتلك ثقة بالنفس عالية جدا وتؤمن بذاتك وتؤمن بأفكارك، كله بيكون على الفاضي. الشخص النرجسي حيقدر يجرك معه بلعبته بسهولة وهو مستمتع. ولكن الحلو هون بعد هذا الفيديو، طالما احنا صرنا واعيين لعقليته، بصير أسهل علينا إنه احنا نعرف كيف نتعامل معه. ما بسمح له يجرجرني معه لألاعيبه ويستمتع بعذابي وقهري، بل بالعكس أنا بتعامل معه بذكاء وفطنة، وأنا اللي بجيبه لملعبي وبجعل النقاش يكون بطريقة صحية ترضيني أنا. دايما بحكي لما أنا بكون بنقاش مع شخص وفي اختلاف بالرأي بيني وبينه وهو مش قادر يقنعني برأيه، بحترم رأيه وبحتفظ في رأيي وبحافظ على علاقة صحية بيناتنا. هذا هو الذكاء بالتواصل. إذا أنت شخص كنت حابب أن تتمكن بالتعامل مع جميع أنواع الناس الصعبة بما فيهم الشخصية النرجسية اللي بيقاطعك في الحديث وغيرها وغيراتها، أنا بنصحك وبشجعك تمتلك برنامج تكتيكات التواصل الذكي الفعال. وبهذا البرنامج رح تكتشف إنه هناك استراتيجيات وعبتها تماماً وأصبحت جزء من شخصيتك بعد تدريب، بتصير تعرف كيف تحورها حسب الشخص اللي عم تتعامل معه وحسب الحالة اللي انت بتنحط فيها. إذا هذا الفيديو أعجبك بشجعك إنه تعمل لايك وتعمل سبسكرايب وتعمل شير لنفيد أكثر قدر ممكن من الناس. والفيديوهات اللي أنا ذكرتها وبرنامج تكتيكات التواصل الحرفي الفعال والموقع وكيف فيك أنت تمتلك البرنامج كله موجود بالوصف تحت. كل الحب، عبير.